السلام عليكم خوتي حبابي، هاني بخير عليكم، كلشي واضح. المهم اخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد، وان شاء الله تكونوا بخير بكم كاملين، الوالدين تا هما ان شاء الله. المهم الخوت، هذا هو اخر فيديو يكون على هذا المحتوى هذا اللي درت، انني درتوها باش نبين دوك الناس النصابه واللي كيبيعوا كلام الله وكيبينوا راسهم زوين، وهما في الاخر راه كينصبوا على عباد الله وكينصبوا على المهاجرين اللي جايين جداد، وكنصبوا على الناس المساكن المبليه والناس اللي كتنعس في الزنقة وشحال من حاجة اخوتي. المهم الخوت، سمحوا لنا على هذا المحتوى، الناس اللي ما عجبهمش والناس تا هما اللي عجبهم وقالوا لي كمل فيه، وبانني نفرش هادو تا هما، نفرش هاد الناس هادو، واللي تا هما يسمحوا لي بزاف، حيت هاد المحتوى نبدلو وندير محتوى زوين اللي تكون فيه فائدة للناس اللي باغيين يجيو للبرازيل وكل شيء. يا اخوت، خليكم معنا وما تزابيوش، وعاونونا ب j'aime و partager و abonner، وهذا راه فضلا ماشي امرا. الله يسهل على الجميع. خوت، ها هو عديسه كما تشوفوا، راه ناضي واداك. انا جبت دبرت له في الكريه اللي صايرة، الخوادري اللي صيفط ليا باش ناخذ لك هاد الكريه هادي، عزيتي له، فهمتي اخي عديسه؟ هو اللي صيفط ليا فلوس، ما كاينش شي محسنين ولا شي لعيبة كيما هذيك النصاب ولا كذا، فهمتيني؟ اه كليان، خصني شي محامي مدحين. فهمتيني اخي عديسه؟ ومرحبا بك واجي تدخل. خويا علي، والله العظيم شوف. شوف شي محامي. شي محامي نكرزو. خصني شي محامي. هانية، ماشي مشكل، خليفة على ربي اخي. الله يخلي الحق. وهي الدار خي عديسة، حنا دابا ندخلوا ليها تشوفها، فهمتي؟ وانت راك خويا، واي حاجة احتاجيتيها راه مرحبا اخي عديسة. صافي، الله يسهل عليك اخي عديسة. خوتي، خليكم معنا. ولا نحطها ولا نحطها. الحطة العديسة دايرة بشورت الكوتشي d'origine دار الألاعيب هو هذاك. انا ندخلو اخوتي الدار ونوريكم الدار اللي كريت العديسة كيفاش دايرة. عزين دير العاقه، وعمرو ما ديري shopping كساني مع هذيك السويه هذه. هانية. كاين ليا فلوسي كاع داكشي اللي كتصيفطو خوتي، راه ما كيشوفوا منه والو. نوبه نوبه كيتلاقى كيلوح لنا 20 10، فهمتي؟ كيبقى يضحى عليا وخايف. سلاك اخي. كيبغي غير يمشي اخوتي، بحاله. انا نوريكم كيفاش ال plan، خليكم معنا ما تزاب. المهم الخوت، هاي الدويره اللي كريت العديسه، فهمت؟ الطوالع، الطوالع، العالم، كل شيء ليه. كي جاتك الدويره عديسه؟ ملكيه. ها؟ ملكيه. رجوله. رجل طفولة. وراه الدويره هادي كانت مكتبه لبودريس، وبودريس ما بغاش. ما بغيش. ما بغاش، باغي الزنقة وكذا، عاجبو داك الهيت، فهمتيني؟ هذاك الشيء اللي وقع من كرا ليا هذيك الحيوان ديال الزين. هذيك ال station، شنو ال station؟ ال station. فهمتيني نتايا؟ وجباب الله. ودباب الله، انت شتي كلشي بعينك. فهمتي؟ انا مش درسها. عندي 10 سنين في الغربة. تبارك. خوتي، هاي الدويره اللي كنت كاري العديسه، اللي كريت العديسه، هي كانت مكتبه لبودريس، بودريس ما بغاش كما تشوفوا في الفيديو. الحمام ها هو، الاستوديو زويون، خاصها الارض تشطب. عديسة هو مرتاح، راه عنده الكاما، خاصها يعمرها كدادي، يجيب فريجيدير، اللعيبات. ها القص، راه خدينا الماء اللعيبات باش يقصي، باش يبقى يطيب في الدار. والله يعفو علو من ديك البلية. هو الدراري زواور، راه نتوما كتشوفوا، فهمتي؟ راه هو كي لابس، راه بخير الحمد لله. درت واحد الدوشة. ها؟ درت واحد الدوشة. ضربتي واحد التدويشه هي هاديك. حسيت بالعيا. انا راه ماشي من دوك بحال داك عز الدين، ندخل ديك الدوش ونصورك راك كدوش. لا، زين، كبر في الجوع. كبر في الجوع. فهمتي؟ فرق كبير بيني وبينه. كبر بالجوع كما قلت يا معلم اخي. كاين اللي والديه مكبرين وباه. انا با ملي كنت الله يرحمه، با ملي كنت في الجامع وانا صغير كيعطيني درهم. فهمتك. كاين شي عندك بحال هكا. اللي كتمد ليا كنرجع ندير نجيب. دابا خاي عديس، بغيت عندي واحد السؤال. انت فوقاش جيتي للبرازيل؟ 2014. 2014. شلانه دوزتي معاهم الحبس؟ 4 النوبات. 4 النوبات ديال الحبس. عاد خرجت دابا عندي 5 شهور. عاد خرجتي عندك 5 شهور، علاش؟ سرقة. على السرقة. سرقت واحد الشيء، سرقت واحد الشينوي واحد. شنو سرقتي الشينوي؟ كيخبى. خويا عديشة، دابا بغيت نسولك، بالنسبة لك انت دوزتي الحبس و دوزت الحبس 2018. في 2018. خرجت في 2019. حكموا عليا ب4 سنين. حاشاكم. عرفتي ملي اخويا. سمعت 4 سنين لا. قلبي مشى وجا، ولكن عندهم واحد القانون واحد اخر. علاش حكموا عليك بديك 4 سنين؟ Assalto. شنو هي بالعربي؟ سرقة مسلح. السرقة بالسلاح. انا بصح انا تلاقيت بنادم وقال لي عديسة كان كيدور بالسلاح. فهمتي؟ هادي ما كذبكش ملي فيها. سمعوني البوليس رميت لهم الفردي، وما كنتش رميت الفردي غنجيبو غير قرطاس وغيغلبوني. وكي دخلتي للحبس شنو لقيتي؟ كيفاش داير داوني الحبس؟ الحبس ديال البرازيليين وكل شحال من واحد كاين في البيت؟ 49، 35. ياك، يعني كنت ناعس في الارض؟ السردين. السردين. والماكله، كيعطيو الماكلة مزيان ولا والو؟ عرفتي بقات فرحوني. يوم يداوني الحبس ديال الاجانب. هاي الماكلة مزيان وكل شيء مزيان تما، اما الحبس مع البرازيليين وتعذبت موت. ولكن بالنسبة وما عندك لا لداك زياره، ما عندك شي واحد كيصيفط لك شي حاجة ولا، فهمتي؟ بالنسبة لداك الشيء ديال الممنوعات. ممنوعات. واش كي دخلت الممنوعات انا اخر مرة ما دخلت. كاين كيدور في أنا الحبس دخلت. تما؟ دخلت واحد الغرام. كيدور في الحبس، لا زعما لا عندك الفلوس تشري. يعني بدلوها معاك وصافي. وكيوقعوا مشاكل ما بين ما كاينش المافيات؟ الفلوس، ما كاينش الفلوس. واش مشاكل ما بين المافيات تمايا لا. وكذا؟ والو. الحبس حاكمين والبوليس. الاجانب كاع ما كيديهم الحبس ديال الكوماندو. لا، ديال البرازيليين، انت قلتي لا. دوزتي كاين ديال كاين الحبس ديال البرازيليين. الكوماندو. كاين ديال les extranjeros وكاين ديال ولاد البلاد. وكاين كاين واحد اخر كيقبلوا به ديال ديك الدريات عارف. السيليكون. المتحولين. متحولين، transito. فهمت. هذيك كيقولوا لهم coisa. بالنسبة قلت لي كاين 40 واحد تمايا. حنا كنا واحد عاطينا واحد الصيله ديال الاجانب، كل نهار كيجي، كل نهار كل سبت كيجيو كيعيطوا سميت شكون غيمشي الاجانب. فهمت. المهم عيطوا ليا كاينه الطريقة ودي اخي خلاو القيفه. وهذيك البونجي اللي هذيك الاخر ويلي كاع ما كيوقف وانت داخل في هذيك اللاطه. بالنسبة ديال وصلنا. ال segurança، هذوك العساسات ديال الحبس كيهضروا مزيان ولا عنصريين ولا؟ Folgado. عنصريين. Folgado، عايقين بزاف. عايقين بزاف، كيبغيو oui. يعيقوا على البنات ومثلا كيعيطوا لك الحباس. ياك. كيقول لك اي preso. كينقصوا منك. كيقول لك اي preso. بالنسبة للاكل شنو كيعطيوك اخو في وجبة الاكل في الفطور؟ لا، عند gringo. لا. الحبس ديال الاجانب. الحبس ديال البرازيل. لا، suplemento هذيك الحليب ونص قرعه ديال القهوة على 70. هاي الحليب والقهوه. الحليب كاين شي 7 ديال والخبز. والخبز 5. والخبز. صافي. في الغداء اللوبيا. الغدا كيعطيك واحد المرميطه صغير قدك. ديال الروز كدا. وكيعطيك الفيجو بوحدو كتخوي عليه. وفي العشاء؟ بحال بحال. وبالنسبة للكارو وكذا، خاص شي واحد يصيفط لك فلوس؟ الكارو الاول كان ديك البيراكا. كيفاش هذيك البيرة؟ ال tabaco الكحل. اه، اللي كيتشبرم. اه، قال لي واحد حمزة اللي راه في الحبس. حمزة بيضاوي. كما واحد الجوان ديال البيراكا. ويقول لي ناري، قال لي هاد البيراكا مجهد اكثر من الحجر. اه، وبالنسبة ديال الاجانب ديال في الاجانب. الماكلة شنو الأجانب. كيعطيو؟ اجانب. الحاج شحال الأجانب. كيكون من واحد اسمع، في البيت؟ الحاج ديال الاجانب رحمه. ياك اخو. كيسكن 9 في الغرفه، 9، واحد جوج ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، طواليت والباب كتسد كتحل. شنو كيعطيو في الاكل الصباح، وجبة الصباح. الفطور؟ 3 لتر ديال القهوه. 3 لتر القهوه. ولتر ديال الحليب. لتر الحليب. والخبز. والخبز. وفي الغداء؟ والزبده. وفي الغداء؟ الغداء على حسب النهار. مثلا قلنا لك بحال اليوم الاثنين. اليوم الاثنين عطيهم البيض. البيض. الصباح البيض، وبالعشيه عطيهم هذيك saucisse، عرفتيها، هذيك الصوصيط. اه، الصوص. مع المولي وداك الشيء. في وجبة العشاء هادي. اه. ولكن كل مرة يختلف، مرة يعطيوك اللحم. انا مرة. جايك، انا جايك. الثلاث. حيت انا شتك في اسمع، خرجتي من الثلاث الحبس خرجتي غليظ. الثلاث كيعطيو اللحم. ياه. فهمتي، اللي كيعطيو اللحم وبالعشيه عاوتاني كيديروا لك carne molida. فهمت. طاسه كبيرة قدك. كضرب، كتجي مرة مرة كتجيك عامره. فهمتك خاي هادي. شنو والاربع؟ لا، الاربع لا لا، الاربع feijoada. حنا مسلمان كيعطيونا الرز الفيجو وشوية السلطه. كيعطيوكش الحلو؟ اه، حنا كاين اللي كياخذ الحلو، ولكن المسلمان ما كيعطيوهمش، مفرقيننا. فهمتك خاي هادي. وبالعشيه كيجي تيقول كيجي جيلاتينو، عرفتي ديك جيلاتينو فلو. اه، الفلو. فلو. عرفتو. آه. فلو مع السوكو وال fruta، البنان، التفاح، الليمون. فهمتك. صافي، كيدوز عليه. نهار الخميس بالصباح قهوة الحليب، بالصباح ثلاث قهوة، ثلاث قراعي ديال القهوة دارهم كاين سخون مع الحليب والخبز، حقاش كيعطيوك خبزة بالعشاء، كيعطيوها هذيك خبزة ديال العشاء كتخبعها، ملي كنفيق الصباح كيجي فطور كتضرب كتفطر بجوج خبزات. عندي واحد السؤال ليك. أنا انت اسمعني. اسمعني، انت عاقل على عز الدين اول مرة جا لهنايا؟ خليني نكمل لك. هاك هضر معايا، خلينا حنا اش نقول لك. كنديرو كنجمعو الخبز بين 9، كنجمعو سبعة الخبزات الواحد. اه، وكنصاوبو واحد البوله، هادشي كي داير واحد المسكوت، واحد البول. ناري ناري ما تشبعش. ناضي. ناضي. فهمت. كنجيبو ديك مقص فران كيتحلو كنسلوكا مع تراي. مع ديك الماء وشي سطل. بالنسبة عندي واحد السؤال. راه حمزه، خليته تما. اه، قول لي، عندي واحد السؤال، عز الدين واش فين عز جا الدين عز اول الدين مرة عز الدين للبرازيل؟ غير كذاب، عز الدين غير كذاب. قال لهم راه خلص عليا تجيبوا كاع ولا بالحبس وهذا، ما كاين لا تجيبوا كاع، ما خلص عليا حتى ما حاجه. خلص عليك لا محامي لا والو، كيكذب. والو. ما الله ياخذ الحق فيه، ولا نشد ولا كنجمع له. ودابا قول لي، بالنسبة لعز الدين، انت كنت عاقل على كي جا اول مرة للبرازيل؟ اه، عاقل عليه، كان ساكن مع ابو بكر. عاونوه المغاربة ولا لا؟ كان خدام تا هو الساكوره وكاين. ياك؟ آه. والسلاك ونطلبوا لك الهداية خويا. غير عروبي. راه هروي، راه باين. غير عروبي، انا كنقول له يشوف هذا الفيديو وهذا. وجالو شي رسالة. فهمتي؟ يشوف هذا الفيديو هذا. في هذا الفيديو هذا عز الدين، انا عارف كيف كتسكن. وقال لي بنادم صيفطك العاقه وكذبتي عليا ديك النهارات، قلتي لي غدا ندوز لعندك وكيفاش وكيفاش، انا عرفتك غير كتثبت فيا. فهمتي، كتجي تخسر عليا 30 ريال، 30 ريال ما محتاجكش على 30 ريال، انا كنخسر 300 ريال النهار انا بلا ما كنت حتى حاجه. اه، تدويت. فهمتي؟ اخي. والمهم انا انت عز الدين، انا وياك سالينا الصفقه، ما توليش تلعب الفيديو ديالي ولا شي حاجة وتجي لعندي وتسامع معايا. يمكن لك تمشي تتابع وتقول لهم هذا السيد كيصور. راني نصور ولا نغرقو. والله تنغرقو. فهمتك. والله تنغرقو، هو كيشوف وكيسمع، والله تنغرقو، حق الله العظيم ما تنغرقو وندير الفلوس كامل. بصح حيت عاد التشهير كيتسمى. دخل العاقه على ظهري. اه، انت دويت. شرا طوموبيل. دويت، عنده طوموبيل. هذيك الطوموبيل ديك النهار قلت له قلت له شي الطوموبيل هذه عندي فيها باب وجوج روايد. نيشان. والله العظيم هو يدير طنطن ويهرب ويهرب. خواف هو. وهرب بالطوموبيل، دار لي واحد البلوزه. واحد القبيه، واعر اصاحبي، ديال بوسن يعني كي دايرة كحلة واعر original. دا. داها خايب وهرب ومشى. ايوا السلاك خاديشان نقصي معاك باش نمشي بحالي، فهمتي؟ القصة وما تقسم الله وباش نمشي صافي خديثة. اش كدير عديثة؟ مكيافة؟ ها؟ ريح هنا. دابا فكيتك معايا باش كتحس اخاي عديث؟ بكل رجولة باش تنصح الشباب اللي باغيين يجيو للبرازيل ما يتقولبوش. عشيري. كل واحد الدم ديالو. فهمتك. وكل واحد ولكن انت شنو كتنصح الشباب؟ اسمع، كل واحد البواقه ديالو كي داير. كاين اللي كيكميها كيتبوق كيولي داير بحال هكا، كتبان له الارض كامله حجر. كيبقى غادي كيقلب بحال هكا. فهمتك. فهمتي؟ بعد النوبات كيلقى حجره بعد كيلقاها. ملي كيلقاها شنو يوقع له؟ كيقول القى لقاها ديما. فهمتك اش. فهمتي؟ كيبقى يقلب عليها، كيبقى دايما. انا براسي كنت كتضرب ليا براسي كندير، ملي كنضرب راسي كندير كنطلق الدخان. تما عاد كندير لك، ولكن انا ملي كتبقى شي قال ملي كنضرب ليا براسي كندير ها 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 واخا بوم. انت راك عارف اخويا عديث انا فين ساكن، اي حاجه جي مرحبا خصاتك، مرحبا اخويا عديثه من الراس حتى العين. بغيناك دابا تطرق لنا لواحد الموضوع ديال كيفاش جاتك الفكره ديال البرازيل. هو اللي عندي جوج خوت هذا. جوج خوت جيتي خدمتي عندهم، هما اللي قدوا لك الامور. خويا واحد. فهمتي؟ خويا واحد كان كنجلس معاه. كان قبل منك وما انا. خويا راه عنده صغار مني، انا عندي 10 سنين، خويا وقيلا عنده شي واحد عنده شي 25 والاخر ما عندوش 25. وعلاش ما كملتيش معاهم الخدمه؟ خاصني عطاطي. بات لي الشفره ساهله. ولكن انت خصك تبعد من الشفره اخويا. فهمتي؟ بات لي الشفره ساهله، هذاك الشيء اللي كيخدموه بشهر كتجبدوه في النهار ولا في يومين ولا 3 ايام. فهمتك. فهمتي؟ قول لي انت شي خوتك هنايا في البرازيل، قلتي نجي للبرازيل، صدقت في البلاد كاع ما كنتي مبلي بهاد المصايبه بالرجوله. شنو؟ نوقفو اخويا. متفق معايا. انا مشيت للبرازيل، انا كنت ساكن في واحد الاوتيل الايام كنخلص 1600 بالشهر. 1600. انا قالوا لي كنتي كدور بالسلاح وكذا والعالم. انا جايك شويه شويه. انا عاد الكاس كنت خلصت 1600 لوطي بوحدي. فهمتك. في 3 الكامات ما كاين حتى واحد غير انا. في البلايص كل نهار كتجي الباشينه كتسيق كيبغى المنظور وبيرد. فهمتك. دابا انت يا خاي كتاب لي كتاب. فهمتي؟ بالرجوله انت شنو سبابك في البلي؟ سباب الحبس. الحبس علموك البلي. خرجت من الحبس خرجت حافظ. تقد تورينا هذيك اللعيبه اللي كتكمي كي دايره، هذاك السبسي اللي كتكميه كيفاش داير باش يعرفوا الناس. غتخصص لك كيف دابا؟ لا داك السبسي اللي كتكميه يشوفوه. لا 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 بغيتيش توريه، بغيتي تشرح للناس الطريقه كيفاش كدا هادي. فإذا استبليتم. فإذا استبليتم فاستتيروا. هذاك الشيء اللي كاين. واش كتوجه رساله لعز الدين؟ عز الدين كيجي كيدير لنا الشوه. كيجي يدير لك الشوه. كيدير لنا الشوه كنلقاونا كنكبيو مخبعين في شي قنت. كيجي يدير فيديو بلا ما كنشوفوه بلا ما كنعرفوه. وبالرجوله انا وبلا ما تكذب خاي عديثه، شنو بان لك فيه؟ صافي الرجال. فاسيين كاينين. بالرجول. لا كاع اللي فاسي كاين. انت دويت يا خاي عديث. وهي راه دابا هادي الدويره ديالك، فهمتيني؟ اسمع الدويره هادي راك الشارع هضرت. عطيتيها لي بحال اللي قلتي لل président d'anniversaire. هضر بعربيه مع الناس كيتفرجوا مغاربه. هذه بحال عطيتيني. من القلب. عندي عيد ميلاد الجمعة. اه، بحال عطيتك cadeau. Cadeau. نهار الجمعة جي احتفل هنايا كدا. تفتح ما كاين غادي. فهمتك. فهمتي بومبي. فهمتك خديج. فهمتي، اما كاين واحد اخر كاع ما يدي ما يجيب معاك. الله يسهل عليك، وداك الشيء اللي بغيناه تكون وداك الشيء بخير. هذاك خديجة. الشيء اللي كيصيفط على الزين خوتي، وديك الفيديوهات وداك الشيء، وانايا وداك الشيء اللي وقع، انا عارف كلشي، راه ماشي دمدومه انايا. فهمتي، انا عارف كلشي. كيبقى يقرا البنادم في القران ويبغي يكتب لك متشرد. وكذا. بغيتي نقرا القران. وراه عارف، راه كنا عندنا فترة الاسلام. اسمع، عاد دويت وحيت الجنابة وكلشي، فهمتي. اسمع: الله لا إله إلا هو، هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع من دونه يعلم ما بين أيديهم ومن خلفهم ولا يحيطون بشيء من صدق الله العظيم اخويا. إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم اخويا، تبارك الله عليك، وطلبوا لك الهدايه، وفهمت، وانا راه بغيت المغاربة كاملين يكونوا مزيانين. قول لي كي داك ال voice. اه، هو هذاك عندك ال voice، تبارك الله، راه باخر. انا نقول لهم في ال live دابا دابا دابا، هذا ال live هذا وكلشي كيشوف، ها هو، شوفوا، وريهم هذه الهدايه. وريهم هذه. الزهري انا. فهمتك، الله يسهل عليك. الزهري، عشان الزهري مربوح. فهمتك خالدي. يشدوني يجيبوا لي الذهب. فهمت. ولكن ما يقدوش عليا، جنوني كبار. الله يدير لي فيها الخير خديثة. والمهم هذاك خوتي، هذاك عزيز خوتي، راه ما صافي، غير هذيك الفيديوهات ديالو، داك الشيء راه كله نصب واحتيال، فهمتي، ما كاين والو. بغيت غير كيهضر. نسولك، بغيت غير كيهضر. نسولك. ما كيعطينا حتى حاجة والو. نهار ملي داو البيكالا، فهمتي، انا اللي رجعتها له. بغيت نسولك، عمرو جا عندك قال لك بان زعما دير راسك محتاج وهادي باش الناس يصيفطوا وندبروا على راسنا بجوج؟ قالها لي. قال لك؟ آه. ياك؟ قال لي قول لهم راك باغي واش محتاج شنو شنو. باش اللي صيفطوا لك نقسموه بجوج. وكي ما كان ما حتى حاجة ما كنشوفوها. والسلاك خادثه. عطينا دابا. والله. هو دابا ولكن شنو هو، راني قلت له راني ما دخلتش من العبد، طلعت في الدار. فهمتك. طلع بال toilettes. انا شفت الفيديو. راه واحد شوية كان مع واحد بنادم. ها. هذيك الدري شافع. راه داز على وجهه. علاش؟ ها. دري دريويش هذاك. هذاك. لا. دري دريويش هذاك هذاك. ولكن فيه شوية ديال اسمع اسمع، عز الدين. داز على وجه هذاك الاخر. عز الدين دوز على وجه شافع. اه، قلت له قلت له سير. فهمتك. فين ساكن هنا؟ في العمارة ديال كيبيعوا فيها الدروغا وكذا. فين ساكن تما؟ المافي. وقول هذا كنت سيرت الاخر هذيك تما يمشي ونعيط للارما كيسكن في الطابق اللي تحت، نطلع نقول له شنو كاين وشنو كاين وشنو كاين وشنو كاين، نعطيه من الاحسن الزي. فهمتي، اش غيوقع له؟ اش غيوقع له؟ شنو يوقع؟ يبقى يولي zéro درهم، يبقى يبقى يباسي البيكس positif بزاف عليه. فهمتك. فهمتي، كيقولوا بالبرتغيز مع كيقولوا بالمغربيه، كيقولوا تستروكيندو. تستروكينو كار، زعما تستروكينو كار، تستروكينو كار، بحال قلتي اكثر من النص. تستروكينو كار. هاي. النصب والاحتيال. اكثر من كما النصب. كتقول. كسروا، كاين بحال اللي قلتي غلقت ما عرفتش بحال كيجيبوا لها بالعربيه. فهمتك اخويا ولا عزيز. بحال اللي كت profiter فيه. كت profiter في بنادم. كيبقى هو كيبقى متبع دوك المتشردين وكذا وهادي. راه قتلهم كاملين ولا ماتوا كاملين. oui، وما كيعاونهم في والو، فهمت؟ احنا مع هذا عبد الحق الله يرحمه هو اللي كان كيعرف له. عبد الحق الله يرحمه العلودي عشيري هو اللي كان كيعرف له. كان كيشدوه ما كيطلقوش. حيت اخواف هو. خواف ويلي شنو هذيك خوف. الناس كنت بقيت غادي معاه بواحد الطريق. واحد اللحظه انا اسمعني. حضرت له في واحد الفيديو. اسمعني، كنت بقيت انت غادي. مشدود، كيقول لامك: امي انت راه ولدك كيجبدني، راه ما يقد حتى ضربه كذا هادي. كيزعل الوالده ديالي. راه الوالده ديالي ما خرجتش من العبد، قالت لي: يا ولدي بغيت نرضي عليك مازال. شدو من الخو. لا، حنا ما بغيناش داك وهذاك الشيء. الشيء اسمعني، قالتها لي وانايا ما تلاقيت، فهمتي؟ ولكن اللي كيبدا الضربه ديالو بعام. السلاك. اللي كيبدا الضربه ديالو بعام راه زرب. زرب. كبر بك خاي عديسة عبد الخير اصاحبي. الله يحمنا عليك. لا. ويلا الخوت. اسمع اسمع، راه واحد المغربي كامل كيعرفوا هذاك سميتو منير شليح. كيبيع الساكولا وكاين مع الشوكه، كيقولوا له مزروقه شي هذاك. سكنتو عندي. السلاك، هاي الدويره. أقسم بالله. دابا ولات سكنتو عندي. ديالك راه سكنتو عندي وريتو كيفاش يبيع. اسمعني. وهذا. الدويره هادي راه كانت مكتبه لبودريس، ما بغاش، ها هي ولات مكتبه لك اخويا عديس، صافي عشيري. لا. المهم ما بتجبدش المشاكل وكذا وراك تما، صافي اخويا. نعم. يلا دراري، ان شاء الله هو هذا هو الاخر ديال الفيديو، وان شاء الله ديروا j'aime و partager.